السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مونتيفيديو عاصمة الأوروغواي. يلا سالينا التراويح دابا، اللهم تقبل. جلسوا واحد شوية الحال عندنا هنا سخون. سولوني شي دراري شي سؤال، قالوا لي اللغة هنايا واش مهمة؟ اللغة بطبيعة الحال الإسبانية مهمة هنايا، هي اللي l'anglais لا، l'anglais ال français ما خداماش هنا في أمريكا اللاتينية كاملة. ممكن تهضر في أوتيل ولكن مع المجتمع الإسباني هنايا. donc اللي غيجي خاصو يتعلم الإسبانية هنايا، ما كاينش تعلم اللغة الإسبانية هنايا gratuit الصراحة. ممكن تسكن شوية فابور، تاكل فابور في ميديس، اللغة ما كايناش فابور. راه سير تعلم ليها، سيرها في اليوتيوب، دير دروس اللغة الاسبانية. خذ واحد الكتاب dictionnaire ديال 100 ديال 50 درهم. المهم خاصكم اللغة الاسبانية. انا بلا افتخار كانت عندي اللغة déjà، كنت قاريها la fac و DEUG section espagnol. اللغة هي كلشي هنايا. عندك شي اعمال ما كانش عندك اللغة ما تخدمش، عندك اللغة غتخدم. مثلا ال sécurité خدمة هنا زوينة هنايا، خاصك اللغة. الا كانت اللغة والاقامة ولقيتي الخدمة، راه ال sécurité دايرة مليون. مونتي فيديو عاصمة الاوروغواي. ايوا اللغة ضروري ضروري اللغة هنايا. سهلة هي، اسبانيوليه راه قريبه للفرنسيه. كنظن 6 شهور 3 شهور تولي طيروا فيها مع المواظبة ومع داكشي. في هذا هو الجواب على السؤال. وسولوني على الكرا، راه déjà درت فيديوهات على الكرا هنايا. الكرا راه قلنا الثمن ديال المحلات، ممكن يبغى يدير حلاق كيكري ب 5000 درهم و 4000 درهم بلا ساروت. والساروت هنايا داير 30 مليون اللي بغى الساروت. هادو هما الاثمنه هنايا. سولت واحد الحلاق قال لي الساروت 20 30 مليون هنا في هذا الشارع ديال 8 de Julio. هنايا المشاريع كاين بيديدا خدامين بها الدراري، فيها الصرف بحال كلوفو، كاين ما يدار، كاين اللي داير تبارك الله مشروع هنا في مونتي فيديو. راه كاين هنا الغفلة، كاين اللي كيجيب مليون في النهار، كاين اللي كيجيب 100,000 ريال في النهار الا كان شي مشروع واعر. والسلام عليكم. مونتي فيديو عاصمة الاوروغواي.